عليكم، ازيكم يا بناتي؟ احلى بنات على اليوتيوب. معاكم ياسمين البحيري. النهارده هعمل كيكه الذره. انا بموت فيها الصراحه، دي وصفه عمتي الله يرحمها، كانت بتعملها لنا كتير وانا بحبها جدا، واحلى من كيكه كمان العاديه. الصراحه المفضله لدي يعني. انا بشكل عام الكيكه بعملها ببيضتين بس. لو زودت بيض بيبقى طعمها زفر ومش بحب كده. واعمليها ببيضتين ان شاء الله هتنجح. ممكن 2 أو 3، ما بكترش. ماشي. عندي 2 بيض، ودي كيسين فانيليا. ماشي. ودي رشة ملح وسكر حسب الرغبة. كيس بيكنج باودر ولبن وزيت، ويبقى الزيت نظيف. ماشي. زيت نظيف، زيت عباد او ذرة. متجيبيش زيت التموين وتعملي بيه. كيكة الذرة بتعمل بالزيت مش بالسمنة، نخلي بالنا. عندي كمان اللي انا حاطاه في المنخل ده كوبايتين دقيق ذرة ابيض، اللي هو نوع زمزم ده. عايزه تجيبي اللي سايب اوكي، مفيش مشكله، بس ده الموجود عندي. بس صراحه الاصفر احسن. دقيق الذرة الاصفر بيدي لون حلو كده وطعمه افضل. ماشي. انا حاطه اتنين دقيق ذرة وواحده دقيق عادي. عايزه تعمليها بدقيق ذرة بس اوكي، بس هتبقى تقيله شويه. فانا عشان اخففها على المعده شويه، حاطه معاها واحده دقيق عادي. اوكي. وهضرب لو عندي هو الخلاط جاهز هضرب فيه المكونات السائله، وندخل ده ونضيف المكونات السائله على الجافه. ومحضره اهي الصينيه، دهنها زيت وحاطه لها رشه دقيق عشان ما تلزقش، عشان دي صينيه الومنيوم. اوكي. اي مقاس انت عايزاه. ماشي. هبدا دلوقتي احط في الخلاط، احط اتنين بيض، واحط معاه السكر يتضرب عشان يدوب. بسم الله. واحط رشة الفانيليا عليه، وهضيف له اللبن والزيت. بسم الله. وزي ما قلت الزيت يبقى زيت نظيف، زيت نقي يعني، مش زيت الخليط ده. اوكي. وهديله ضربة كده في الخلاط. ضربته في الخلاط لغايه ما تلاقيه عمل رغوه كده، عشان ادخله هوا كفايه. ونخلت الدقيق الذره على كوبايه 2 دقيق ذره على واحده كوبايه دقيق عادي، وكيس البيكنج باودر عليهم. ورشه الملح هي مهمه عشان تظهر لي اي طعم اي حاجه انا حطاها. وهضيف دلوقتي المكونات السائله بتاعتي، وهقلب بالسباتشولا. اوكي. تقلبي كده. بسم الله. من تحت لفوق. واحتاج دقيق تاني هتحطي دقيق اتجاه واحد لغايه ما يمتزج معايا، او هتقلبي بده لغايه ما يمتزج معاكي. او لو عندك مضرب، انا عندي مضرب بس انا عشان بصور فاسهل لي ان انا اعمله في الخلاط. اوكي. هعمله بقى لغايه ما يمتزج خالص. مزجت اهو الخليط مع بعضه تماما، وحطيت له كمان احتاج سائل تاني، حطيت له شويه لبن تاني. وهبدا احطه في الصينيه المدهونه واللي انا عاملاها بدقيق. طبعا انا مولعه الفرن من بدري عشان يسخن. اوكي. احطه بقى في الصينيه، اكمل الباقي واحطه في الصينيه، وبعد كده ادخله الفرن وهيقعد تقريبا نص ساعه. طلعت اهو يا بنات الكيكه، ايه رايكم بقى؟ احمرت وبقت جميله. وانا عندي دي مش عارفه كان في طقم سكاكين هختبر بيها الكيكه. طلع نضيفه، اهم حاجه انها تطلع لي نضيفه. يبقى هي كده كده الكيكه مستويه من جوه، بتاع بس تحمر. طبعا انت لو عاملاها بدقيق اصفر هتلاقيها لونها مصفر عن كده. انا هسيبها تهدى شويه وهحاول اقطعها لكم. هي لسه سخنه خالص، لسه مطلعاها، وهحاول اقطعها لكم. قلبتها، شايفين اتقلبت بمنتهى السهوله عشان انا حاطه لها رشه دقيق مع الزيت. واخد قطعه، ناخد قطعه تانية. بسم الله. مش عارفه مطلعه بخار، مش عارفه ده باين ولا لا.
خطيرة خطيرة وريحتها تحفة. ناخد لها بس نحط معاها كده شوكة. وده كان الشكل النهائي للكيكه بتاعتنا. يا رب تكون عجبتكم وجربوها وقولوا لي، وما تنسوش سبسكرايب ولايك وشير وتعليق تحت لاي استفسار، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.